Chers élèves, bonjour à tous, bonjour à toutes, ça va tout le monde, ravi d'être parmi vous. طلاب الأعزاء أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد النهاردة. Aujourd'hui on va parler d'une grande partie très importante concernant la leçon du jour. النهاردة إن شاء الله بنتكلم عن جزء مهم جدا متعلق بالunité بتاعتنا وبالleçon بتاعتنا, à savoir les mois de l'année. Les mois de l'année. وتعني شهور السنة. عندي كلمة يا حبايبي موا يعني شهر. Un mois, شهر. Une année, سنة كلمة année يعني سنة. Une année, سنة. على بعضها كده. Les mois de l'année, شهور السنة. Les mois de l'année. Les mois de l'année, شهور السنة. وزي ما احنا عارفين, il y a 12 mois par année. أنا عندي 12 mois, 12 شهر. Par année, سنويا او في السنة. الشهور دي يا حبايبي لازم ان اكون عارفهم بالترتيب, ما ينفعش شهر يجي قبل ميعاد شهر اخر. خلاص. طيب لي موا دو لاني بالترتيب كالاتي: شهر جانفيي, شهر يناير اول شهور السنة. جانفيي جانفيي جانفيي, بنطقه كده, جان جان جانفيي جانفيي يناير. جانفيي. Février, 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 شهر فبراير. Février, février, février. Mars, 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 شهر مارس. هنا يا ولاد, ici je prononce la lettre S. بنطق في كلمة mars حرف الاس. خلاص. Mars, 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 شهر مارس. Avril, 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 شهر ابريل, شهر اربعة. اقدر افخم منها la lettre, اقول مثلا avril, فاهمين؟ ممكن اسمعه كده avril, وطبعا ممكن اطلع avril اللي هو شهر طبعا ابريل, شهر اربعة. مي, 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 شهر مايو, شهر خمسة. مي, مي, مي. جوان, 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 شهر ستة اللي هو شهر يونيو. جوان, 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 جوان. جويي, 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 شهر يوليو. ici je prononce, انا بنطق السلاب ده يا ولاد, بنطق اي, فاقوله ويي. جويي, جويي, شهر يوليو. جويي. اوت, اوت, اوت. طبعا ici je ne prononce pas la lettre A, انا مش بنطق هنا حرف الا, يعني ما اقولش اوت, ها لا, الحرف الا ده ولا كنه موجود خالص, انا بنطق بقيه الكلمه اللي هي اوت. اوت, اوت, شهر اغسطس. اوت, اوت. سبتمبر, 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 شهر سبتمبر. بخفف كده الحرف ولا بنقولش سبتمبر, لا بخفف كده الكلمه. سبتمبر, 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 شهر سبتمبر. اكتوبر, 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 شهر 10, شهر اكتوبر. اكتوبر. نوفمبر, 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 شهر نوفمبر اللي هو شهر 11. نوفمبر, نوفمبر. واخيرا شهر يا اولاد ديسمبر, décembre, décembre, le شهر 12, شهر décembre. Alors les mois de l'année, les mois de l'année, شهور السنة, il y a 12 mois par année. عند 12 شهر فين في السنة. هنقولهم تاني كده en français seulement. ركزوا معايا في البرونسياسيون في نوت الشهور. Alors janvier, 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 janvier. Février, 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 février. Mars, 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 mars. Avril, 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 avril. Mai, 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 mai. Juin, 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 juin. Juillet, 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 juillet,
Juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. مطلوب مني يا اولاد ان احفظ الشهور دي بالترتيب واحفظهم ازاي عرفتهم كويس جدا واحفظهم بالكتابه. alors les mois de l'année شهور السنه تاني les mois de l'année هنا بقى كل شهر بالرقم بتاعه عشان اعرف احفظه. alors les mois de l'année janvier شهر واحد janvier février شهر اتنين mars شهر تلاته avril شهر أربعة مي شهر مايو خمسة جوان شهر ستة يونيو جويلي شهر سبعة أوت أغسطس شهر ثمانية سبتمبر شهر سبتمبر شهر تسعة أكتوبر شهر عشر اللي هو شهر أكتوبر نوفمبر شهر نوفمبر و ديسمبر. maintenant je répète autrefois les mois de l'année janvier février mars avril mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. نقطة تانية مهمة جدا لما نتكلم عن الشهور. ايه البريبوزيسيون او ايه حروف الجر اللي ممكن استخدمها مع الشهر؟ يعني في الكلام العادي ممكن اقول مثلا في يناير او في شهر يناير، في سبتمبر او في شهر سبتمبر. انا بستخدم البريبوزيسيون او، بستخدم حرف الجر او. اقول مثلا كده في يناير او جانفي، في مارس او مارس، في ابريل مثلا او افريل، في مثلا اغسطس en août, puis en septembre, en septembre. Ou, dans la stade d'expression, au mois 2. Au mois 2, fait chahre et kaza. Au mois 2. Maintenant, au mois 2 janvier, fait chahre yanayer. Au mois de mars, fait chahre mars. Au mois d'avril, fait chahre avril. Au mois de janvier, fait chahre yanayer. Et bien, nous avons un stade de préposition. اما اقول كده اون او او موا دو اون جانفي في يناير او موا دو جانفي. طيب ملحوظه ثانيه الدات ازاي اكتب تاريخ بالفرنسي كامل زي ما احنا متعودين وزي ما بتشوف بنكتب على التابلو التاريخ بنكتبه ازاي. اول حاجه التاريخ لازم يبدا بارتيكل ديفيني اللي هي لو، يبقى لازم اكتب قبل التاريخ كده le يبقى التاريخ بكتبه بيه يا اولاد le. بعد كده jour اللي هو اليوم، مثلا le samedi سبت، le lundi الاثنين، le dimanche الاحد. بعد كده بكتب النومبر او اللي هو الرقم التاريخ، يعني اللي مثلا كان 8 كان 10 كان 4. بعد كده mois الشهر، بعد كده l'année السنه. يبقى ده ترتيب التاريخ كويس. يبقى عشان اكتب التاريخ تاني بصوره صحيحه لازم اكتب اول حاجه لو ارتيكل ديفيني، بعد كده اليوم، بعد كده الرقم اللي هو التاريخ يعني، بعد كده الشهر، بعد كده السنه. باغ اكزومبل لو سامدي 8 افريل 2020، السبت 8 ابريل 2020 او 2020. لو لاندي 10 مارس او 10 مارس 2018. لو ديمانش 4 مايو 2013. طيب
اجي اسال عن التاريخ ازاي؟ انا دلوقتي عايز اسال عن التاريخ وازاي ارد، يعني لو حد بيسالني اقول له اقول له ازاي. لو انا بسال عن التاريخ ممكن اقول كده مثلا كيلي لا دات دوجوردوي، كيلي لا دات دوجوردوي، كيلي لا دات دوجوردوي، ما هو تاريخ اليوم؟ كيلي لا دات دوجوردوي، او اشيل الده بوستروف، كيلي لا دات دوجوردوي، كيلي لا دات دوجوردوي. بالتالي لما اجي ارد انا بستخدم ثلاث جمل، ممكن اقول كده اوني اوني لو سامدي 8 افريل، اوني لو سامدي 8 افريل 2020، اوني لو سامدي 8 افريل 2020، او نو سوم لو سامدي 8 افريل 2020، او سي لو سامدي 8 افريل 2020. يبقى لو حد بيقول لي كيلي لا دات دوجوردوي او كيلي لا دات دوجوردوي، اقدر استخدم اقول اوني اوني او نو سوم او سي كذا. قبل بس ما نقفل الفيديو هنراجع تاني بسرعه على لي موا دو لاني. ان فرونسي لي موا دو لاني جانفيي فيفريي مارس افريل ماي جوان جويي اوت سبتمبر اكتوبر نوفمبر ديسمبر. alors merci pour vous et à la fois prochaine. Au revoir.